نجمه. خير. خيتي ودي اقول لك شيء وانت لازم تعرفين، بس خايفه منك، خايفه تعصبين وتتنرفزين. عارفه ايش بتقولين؟ شنو؟ ارسلوح يوم الخميس. انت تدري؟ اي ادري. وبسوي له عرس لا صار ولا استوى. وبتروحين؟ اي بروح. وكلكم بتجون معاي. يلا عاد تغشمري انت. لا ما تغشمر. ما ادري اختي مو فاهمتش. موضوعك غريب، انت كنتي رافضه. نطري. يوم العرس تعرفين كل شيء. ساعات أحب عمري وعشيت. ساعات أحب عمري وعشق الحاجات. يا عيني حبي معانا بعد عمري. يلا نشوي بالأكل. أنت بس روحي ارتاحي دقايق وأنا أجيك. ما تبيني أساعدك بشيء؟ لا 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 لا، أبيك ترتاحين عشان اللي ببطنك يتدلل ويرتاح. يعني أنت بس خايف على اللي ببطني؟ ها خايف على ولدك؟ أنا مو مهم مرتاحتك. إذا ما خفت عليك أخاف على منو يا قلبي أنتي؟ على بالي بعد. اللبن، اللبن وصل.